وبركاته. شركة إنسان اللي هنقدم لكم حاجة مفاجأة وما تجيش على بالكم تماما، ودايما نجارين هو بس اللي بينفذوها، بس إحنا عملناها زي النجارين وأقوى وعملية، وعملنا 3 مميزات وحاجة محترمة ومتينة وفي نفس الوقت سهلة الحركة وخفيفة، والسمك بتاعها برضو عالي ألمونيوم. إيه هو؟ تعالى اتفرجوا كده معانا. دي عبارة عن كنبة وسرير وفي نفس الوقت شيزلونج، 3 في 1. طب ايه الميزه فيها؟ اولا هي الومنيوم. الالومنيوم السمك بتاعها محمل جامد جدا. السمك بتاع الالومنيوم محمل جامد جدا. طيب الالومنيوم طبعا احنا عارفين ان هي ما بتصديش، وفي نفس الوقت بتميز بان هي خفيفه وقويه متينه، حاجه كويسه محترمه. برضه من ضمن الحاجات ان هي لونها ما بيتغيرش، ولا زي الخشب بتتاثر في الميه ولا الكلام الفاضي ده كله. كمان بتميز اكتر ان هي سلسه، سهله الاستخدام وسهله الحركه. برضه في حاجة تاني المهم جدا والأهم، اللي هي برضه زي ما انتم شايفين أهو، حاجة قوية جدا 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 بمعنى الكلمة. طبعا ده اللي انتوا شايفينه ده، اللي انتوا شايفينه دي عبارة عن اختراع أصلا من البداية. يعني عبارة عن اختراع، أنا جت طلبت مني تعمل السرير، تمام، وفي نفس الوقت نقطة الشезлونج دي كانت اللمسة بتاعتنا، فاحنا ضفنا التالتة، أضفنا الفكرة دي التالتة. وكانت دايما بيعملوها نجارين، بيبقى طبعا كنبه سرير بتبقى في هناك كده بتسند عليها وبتاع. لا احنا عملنا بقى المره دي كنبه وسرير وضفنا عليه الشезлونج. الشезлونج ازاي؟ عارفين الظهر ده، روح كده، روح من بعيد. الظهر ده بيتفرد، بيتفرد على كم مرحله؟ على 3 مراحل. اليوم مرحله، انا طبعا بطلع خالص عشان تثبت في الشكل، هي اوتوماتيك بتثبت في الشكل. وهذه هي اول مرحله، ودي بقى مرحلة فوق كده، تمام. بعد كده بننزل على اخر مرحله. طب هل هي فعلا يعني تستحمل؟ تستحمل، يعني ممكن بالفعل انام عليها، تمام، وفي نفس الوقت هي تستحمل جسمي ان انا دي ما بتتحركش من جوه، تمام. طيب احنا طبعا بنوريكم حاجه من قوه الفكره. بصوا بالمناسبه تعالى كده، هي مش مصنوعه على الخيط، عشان بس الناس ما تفكرش ان هي مصنوعه على الخيط. صور كده، هي مش مصنوعه على الخيط هناك خالص، صور خالص، صور هنا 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 هنا. هنا كده هي مش مصنوعه على الخيط. بص يا جماعه، هي مش مصنوعه على الحيطة، ماشي، بينها وبين الحيطة إيه؟ مسافة، أوكي. هات الكشاف عشان بس الناس ما تفكرش إن هي إيه؟ مسنودة على الحيطة. هي مش مسنودة على الحيطة خالص، بص، أهو، بعيد عن الحيطة، تمام. وبرضك إحنا هنطلعها لكم برضه قدام سنة بسيطة، بحيث إن إحنا إيه؟ نقدر نوريها لكم إن هي فعلا قوية جدا، ومش حاجة، مش حاجة عبيطة، هي قوية جدا، قوية جدا. طبعا زي ما أنتم مفكرين يعني. طيب إيه الميزة كمان؟ الميزة إن أنا أقدر أقرب كده، أقرب، بصوا أقرب كده. طبعا ما بتنزلش مني، يعني حتى مني ما بتنزلش. طبعا احنا نتحدى بقى النجارين على النقطه دي، مع احترامي للنجارين طبعا يعني. ليا اصحاب وليا حبايبي قوي طبعا، واتعلمت منهم كتير، وقرايب واصحاب. طيب كده الحته الثانيه، انا لو انا حبيت مثلا آه، طب بلاش خلينا على الوضع دوت، ان انا مثلا المفروض، طب انا لو عايز مثلا اعملها كسرير، ميزه بنت لذينه جباره، اللي هي انا دلوقتي ممكن اخليها تطلع معايا قدام وتفرد معايا بقى زي ما انا عايز. طبعا انا مش هعرف افرد لان المسافه هنا ايه، هتضايقني شويه، بس اوكي، بس هنحاول نسند على قدر المستطاع على قد ما اقدر. طبعا انا اقدر افرد اكتر من كده، شرط الاستخدام معايا حاجه نمبر 1 طبعا.
طيب دي عمليه ولا مش عمليه؟ هقول لكم يمين بالله انا عملتها بالظبط. بقالها تقريبا 4 سنين انا سايبها تتجرب بس تحت التجربه مع الزبون. في نفس الوقت انا بدي ضمان على الشغل ده. ما بعملش كده خلاص. ممكن ارفع كده واوصلها قدام. انا ما عملتش حاجه على فكره يا جماعه، بيت واحده بس. تمام، ممكن برضه نفس الكلام بيت واحده. بص هات كده اهو اهو. هات كمان هات كمان وادخل. اوكي بص يا جماعه طبعا كان بقالها كتير قوي كانت مفروضه. واخد بالكم؟ الكلمه اللي انتوا شايفينها دي اولا الاكسسوار بتاعها قوي، الميجر بتاعتها راكبه. ثانيا الجناب اللي ماسكاها دي تركي، حاجه محترمه قوي قوي. انا والله ما رضيت اصور الكنبه دي الا بعد الاستخدام، وهنشوف ايه المساوئ بتاعتها. الحمد لله ما اشتكوش منها. طيب تعالى كده قرب. عملنا ايه تاني عشان لو حبينا نستخدمها؟ حطينا عجل. حطينا عجل وحاطين ورا عجل اهو. حاطين ورا عجل. تمام. الاربع جناحات حاطين عجل. طب الجزء اللي ورا لا، الجزء اللي ورا ده ثابت عشان تعمل فرمله، ومعمول بمقاييس معينه مش اي كلام، عشان لما تيجي تقعد ما تجريش بيك تفرمل غصب عنها تفرمل. هي معمول الاوبشن فيها كده، احنا اللي مصممين على كده. تمام. دي فكرتنا، ودي كانت يعني الصراحه ناس كتير جدا نجارين لما شافوها صدموا والله. زي ما برضك عملنا الشيش اللي هو بتاع الخشب، عملنا زيه بالظبط بس ألمونيوم. يعني كان مطلوب مننا، ودي فكره بره الصندوق اساسا، ما كانش حد في دماغه او ما كانش حد يتوقع ان احنا نعمل حاجه زي كده. وزي الخشب بالظبط، شوف وتقول عليه خشب، هو ألمونيوم اصلا. نفس الكلام فينا برضه، احنا حبينا ننفذ زي ما انتم شايفين كنبه وسرير وشезлونج. والشезлونج ايه كمان ده بيتفرد على مراحل. طيب هو احنا عاملينه كبير ولا صغير؟ هو مطلوب مني كده، مطلوب مني يبقى العرض 180 سم. تمام. ده 180 سم في ادي 60 و60 120. تمام. وكمان الضغط 60. هتفرد معايا انا عامل ده بقى. طلبت مني كمان دي كانت 80 سم او 85 تقريبا، انا بفتكر على ما افتكر. دي مطلوبه مني 85 سم. 85 في 2 احنا بنتكلم في متر 70، غير ال 85 بتاع الظهر. احنا بنتكلم في يعني حاجه مساحه كبيره، مش مساحه صغيره يعني. بنتكلم في 240 سم تقريبا، او 235 سم تقريبا. ف 235 سم المساحه دي كلها لما بتتفرد الظهر دي حاجه روعه. حاجه فعلا روعه، حاجه بالنسبه للناس واو جميله جدا. طيب مش عاجبك الديزاين ده، ممكن بقى نغير الشكل بتاعها زي ما احنا عايزين. إيه؟ بس انا طلب مني كده وابتسمتها وعجبت العميل بتاعه الحمد لله رب العالمين، وقدمها له واستأذنته. هنخليها فترة عنده وهدي له ضمان 5 سنين عليها، ما عنديش أي مشكلة، عشان خاطر يطمن. أنا دايما بطلع على شغل ضمان بإذن الله الحمد لله رب العالمين. دايما بطلع على أي شغل بطلع عليه ضمان. طيب ليه بطلع ضمان؟ لأن إحنا بنسلم الشغل وبنكلفه جودة كويسة، حاجة محترمة تعيش. لأن الغالي رخيص، يعني هو مش غالي عشان هي غالية لا. وأنت لما بتجيب حاجة تعيش معاك، بدل ما تجيبها تقعد معاك سنة وتغير، سنة وتغير، سنة وتغير، هتلاقي نفسك دفعت ثمن الحاجة النظيفة مرتين ثلاثة، وعمال تنزل فلوس. طب ليه؟ طيب زي ما انتم شايفين دي اللي احنا عاملينها دي، الحواف بتاعتها ما تعورش. ما تعورش يعني انا دي كلها معموله بمبرد، عشان في ناس تقول لي ايه الاسلام ده ممكن تعور. لا ما تعورش. ماشي ما تعورش. اهي الحواف دي اولا ما تعورش ولا تقطع، ولا تقطع الفرش. طب ليه؟ احنا عاملينها بمبرد، بردينها تماما بحيث ان هي ما تعورش، بعيدا عن الفرش ولا مش الفرش، ما تعورش حاجه. طيب ايه بقى اللي بيبقى ناقصها او ايه اللي بيكمل فيها؟ بيتعمل لها شلل، عباره عن شلل عباره عن 3 قطع. حط الشلته هنا. تمام. والثانيه والثالثه بتوافق. ممكن نعمل بفكره ثانيه، ممكن نعمل تلفين في الظهر بسمكه قليله كده، مش حاجه كبيره، على حسب ما انت عايز براحتك انت. ونعمل الثالثه
وبعد كده نقوم ايه، نقوم رابطينها في الوش ده، منزلهم على الوش ده. لما تيجي تشد دي، الجزء اللي تحت هيطلع، هيبقى ماسك في الجزء التاني اللي هو هيبقى هنا، هيقوم مسحوب وراه. واخد بالك؟ لما تيجي تلم بقى هيبقى بقى في ظهرها اللي هي الجزء التاني. لما تيجي تلم بتلمها كده وبعد كده تقوم قافل، بقت خلاص ظهر. دي فكرتنا احنا واقترحناها مع مين، وبرغم ذلك مش يعني ما كانتش شغلتنا، يعني هي بس يعني احنا دايما بنحاول نساعد اللي قدامنا، وبنحاول نديله الشكل اللي هو عايزه، وفي نفس الوقت الديزاين يكون محترم جدا جدا جدا. تابعونا وان شاء الله زي ما انتم شايفين كده باذن الله يا رب، كل مره هطلع لكم فكر جديد، حاجه محترمه وحاجه نضيفه جدا جدا. وبمشيئه الله تعالى انتظروا كل مره هنزل لكم في القناه حاجه جديده جدا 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 وحاجه محترمه. وان شاء الله خير، وكل سنه وانتم طيبين، واتمنى يكون الشغل بتاعنا نال عجبكم. واسف جدا طولت عليكم، ولسه في حاجات ما نزلناش في القناه هنزلها لكم، حاجات محترمه ومحترمه. استنوا. السلام عليكم.